السلام عليكم، مرحبا بكم. المردوم راه خرج اليوم السبت كذلك، مردوم شباب كبير. اليوم ثاني داير 100,000، دجاجة شابة تاع العائلة، 100,000 à emporter. دجاجة كبيرة قلنا 100,000. عندنا les cuisses، عندنا ال dinde مردوم، وعندنا الزلوف. اليوم الزلوف، اللي كان يحوس على الزلوف راه كاين الزلوف. مرحبا بكم. كيما نهار الخميس العشية ان شاء الله عندنا دجاجه ب 100,000 وبطه تاع الرز رانا دايرين لها 10,000. مرحبا بكم. زابه مشويه، هذا هو الرز تاع بسماتي اللي رانا دايرين له العشية promotion ب 10,000. Toujours les gratins، les gratins dinde باذنجان، gratin dinde، gratin viande، les cuisses مردومين ندير 30,000. Toujours les pizzas تاعنا ال four تاع الحجرة كاينه. مرحبا بك. Dinde مردوم، كاين الزلوف.